إنها واحدة من أهم الرحلات السياسية في التاريخ، لأنها كانت أول رحلة عربية إلى بلاد الروس وشرق أوروبا، وقد جاءت بطلب من ملك البلغار إلى الخليفة العباسي للتعرف على الدين الإسلامي. فكانت تلك الرحلة التاريخية التي رصدت طبيعة هذه البلاد وعادات شعوبها وتقاليدها وحضارتها، وكان لها فضل كبير على الباحثين من الجغرافيين والمؤرخين. إنها رحلة ابن فضلان. تابعونا للنهاية في تلك الرحلة التاريخية الممتعة. إننا الآن في عصر الخلافة العباسية، حيث كانت الدولة الإسلامية إمبراطورية مترامية الأطراف ترفل في الازدهار والتقدم، وبلغ صيتها الآفاق. وبلغت عاصمتها بغداد في ذلك الزمن من المكانة ما جعلت أغلب الدول تخطب ودها. ولا شك أن ملوك وشعوب هذه البلاد تساءلوا عن ذلك الدين الذي أتى من قلب الصحراء ليكون تلك الإمبراطورية الكبيرة التي يحسب لها العالم ألف حساب. كانت البداية عندما أرسل ملك البلغار، أو كما تعرف وقتها باسم أرض الصقالبة، بن يلطوار برسالة إلى الخليفة العباسي المقتدر بالله يطلب منه أن يرسل له بعثة من العلماء لتعريف شعبه بالإسلام، ويطلب أيضا أن يبني له مسجدا وينصب له منبرا ليقيم عليه الدعوة له في بلده وجميع مملكته، ويسأله بناء حصن يتحصن فيه من الملوك المخالفين له، ولحماية بلاده من تهديدات الخزر. والبلغار هم قبائل سلافية كانت تسكن الحوض الشمالي لنهر الفولغا في غربي دولة روسيا الحالية. واستجاب الخليفة العباسي لطلب ملك البلغار وأرسل بعثة دبلوماسية من بينها أحمد بن فضلان. وهذا الرجل كان أحد كبار شخصيات البلاط العباسي، موثوقا به عندهم في علمه ومقدرته وكفاءته، فقد كان يتمتع بثقافة دينية رفيعة وأسلوب جميل وحب لنشر الإسلام، كما كان يتميز بموهبة فريدة في رؤية ما وراء المشاهد والقدرة على تحليل ما يراه. وقد كان ابن فضلان لعقد من الزمن الساعد الأيمن للقائد العسكري محمد بن سليمان، الذي قاد في حملات عسكرية امتدت من مصر في الغرب إلى حدود الصين في الشرق، حيث تعلم ابن فضلان الكثير، فأهلته معارفه المتراكمة وثقافته بالشعوب التي خالطها إلى الوصول إلى بلاط الخليفة العباسي كرجل دولة وفقيه وعالم. لذلك لما وصل طلب ملك البلغار عهد إليه الخليفة العباسي برئاسة هذه البعثة. انطلقت رحلة ابن فضلان من بغداد عام 309 للهجرة 921 للميلاد، واستغرقت 11 شهرا، واجهت خلالها الكثير من الصعاب، وقد اخترقت أراضي عدد من الدول الحالية التي كانت المعلومات عن تاريخها القديم شبه غائبة، حيث مرت بهمذان والري ونيسابور ومرو وبخارى، ثم ساروا مع نهر جيحون في وسط آسيا إلى خوارزم عند بحر آرال، وعبروا صحراء أوستورت ثم نهر يايق فوصلوا إلى حوض نهر الفولغا حيث أرض البلغار. كانت رحلة ابن فضلان مليئة بالغرائب، فقد اطلع ابن فضلان على عادات غريبة للشعوب التي مر بها. ففي منطقة الانتقال بين خوارزم والترك في أواسط آسيا، يصف ابن فضلان ما رآه في هذه البلاد والتي لم تعرف أي نوع من التحضر. فهم لا يستعملون الماء إلا نادرا، فلا يستنجون ولا يغتسلون ولا تستتر نساؤهم من رجالهم. كما تطرق ابن فضلان إلى الطبيعة الجغرافية في بلاد الترك والنواحي المتاخمة لنهر جيحون، حيث وصف الجو هناك بالزمهرير. ورصد ابن فضلان ثقافة الملبس، حيث لا تبدو من الرجل سوى عينيه بسبب كثافة ملابسه. وكان ابن فضلان داعية للإسلام ينتهز الفرص والمواقف للدعوة. وقد قدم ابن فضلان وصفا دقيقا لبلاد الصقالبة، وأشار إلى أن علاقة ملك البلغار بشعبه كانت علاقة أبوية وديمقراطية، كما تحدث عن بعض عادات الصقالبة كأن يأكل كل واحد من مائدته لا يشاركه فيها أحد، ولا يتناول من مائدة غيره شيئا، وملبسهم القلانس يرفعونها عن الرأس ويجعلونها تحت الإبط للتحية وإظهار الاحترام. والظاهر أن السمن كان محبوبا عند البلغار، ورأى ابن فضلان عندهم تفاحا أخضر شديدة الحموضة جدا. ومما أتعب ابن فضلان في مهمته الدينية أن الرجال والنساء كانوا ينزلون النهر فيغتسلون جميعا عراة،
وقد اجتهد في منع ذلك فلم يوفق، وكان مركز المرأة بينهم عاليا، وكانت الملكة تجلس إلى جانب الملك في المناسبات الرسمية. كذلك تحدث ابن فضلان عن الخزر، واستغرق في وصف الملك ووظائفه وسلوكه، فملك الخزر يسمى خاقان، وهو لا يظهر للجمهور إلا كل 4 أشهر، وله خليفة أو نائب يسمى خاقان به يقود الجيوش ويدبر أمر المملكة، ويخلفه رجل يقال له كندر خاقان، ويخلف الأخير رجل يقال له جاوشيغر. وإذا مات الملك يبنى له دار كبيرة فوق النهر، ويجعلون القبر فوق ذلك النهر حتى لا يصل إليه شيطان ولا إنسان ولا دود ولا هوام بحسب معتقداتهم، وإذا دفن ضربوا أعناق الرجال الذين دفنوه حتى لا يعرف مكان قبره. ولملك الخزر 25 امرأة من أبناء الملوك المجاورين، وإذا ركبت معه سائر الجيوش، ويكون بينه وبين المواكب ميل، ويخير له ساجدا كل من صادفه في طريقه، ومدة ملكه 40 سنة، فإذا تجاوز هذه المدة قتلته رعيته وخاصته، وحجتهم أنه سيعاني نقصا في عقله بعد ذلك. ويشير ابن فضلان إلى بسالة جيوش الخزر، فإذا بعث الملك سرية لا يمكن أن تتراجع، فإذا انهزمت قتل كل من تراجع، وإذا انهزم القادة أو خليفة الملك أحضر الملك نساءهم وأولادهم ووهبهم إلى غيرهم، ومعهم دوابهم ومتاعهم وسلاحهم وبيوتهم، وربما علقهم بأعناقهم في الشجر. أيضا خصص ابن فضلان فصلا مهما من مذكرات رحلته عن بلاد الروس وطبائعهم وعاداتهم، فبدأ بوصف تفصيلي لملابس الروس وبساطتها، وأنها لا تغطي كامل أجسامهم، وفيها مناطق لحمل السكين الذي كان الروسي لا يتحرك بدونه. أما النساء فكن يضعن في أعناقهن أطواقا من الحديد أو النحاس أو الفضة أو الذهب على حسب حجم ثروة الزوج وإكرامه لزوجته، وكلما زاد عدد الأطواق وكرم معدنها كان في هذا دلالة على مدى ثراء الزوج. كما وصف ابن فضلان قوة أبدان الروس وطولهم بقوله: فلم أرى أتم أبدانا منهم كأنهم النخل شقر وحمر. أما على مستوى العادات الشخصية والصحية فقد كان وصف ابن فضلان لهم صادما، حيث قال عنهم: أقذر خلق الله، لا يغتسلون من جنابة، ولا يغسلون أيديهم من طعام، ويغسلون وجوههم ورؤوسهم بأقذر ماء، إذ يشتركون جميعا في الاغتسال بالماء نفسه من إناء واحد يطاف به عليهم واحدا بعد الآخر دون تغيير الماء أو غسل الإناء. ويضيف ابن فضلان واصفا المجتمع الروسي: ولا بد لهم في كل يوم من غسل وجوههم ورؤوسهم بأقذر ماء يكون، وذلك أن الجارية توافي كل يوم بالغداة ومعها قصعة كبيرة فيها ماء، فتدفعها إلى مولاها فيغسل فيها يديه ووجهه وشعر رأسه، فيغسله ويسرحه بالمشط في القصعة، ثم يتمخط ويبصق فيها، ولا يدع شيئا من القذر إلا فعله في ذلك الماء، فإذا فرغ مما يحتاج إليه حملت الجارية القصعة إلى الذي إلى جانبه ففعل مثل ما فعل صاحبه. وذكر ابن فضلان أنهم يعيشون في أحيان كثيرة 10 أو 20 فردا في بيت واحد، وتتجمع أسرة عديدة في الغرفة نفسها فلا يستترون من بعضهم بعضا. ووفقا لكلام ابن فضلان كان الروس إبان رحلته يعبدون الأوثان ويقدمون القرابين لآلهتهم الخشبية، وكانوا جاهلين بالطب، فإذا مرض أحدهم عزلوه في خيمة وتركوا له بعض الطعام وتركوه للشفاء ذاتيا أو الوفاة. وكانت لهم طقوس خاصة مع الموت، خاصة موت الزعماء وكبار التجار، فكانوا يحرقون جثة الميت بعد أن يضعوها في سرير فخم مغطى بالحرير، ويحرقون معه إحدى جواريه في سفينته بعد أن يلقوا فيها الكثير من لحم البقر والدجاج ليتغذى عليها في رحلة العودة الأخيرة. استحوذت مشاهدات ابن فضلان للشعب الروسي على اهتمام كبير من الباحثين الأوروبيين، وكان الاهتمام بالرحلة لدعم نظرية الأصل الإسكندنافي للجنس الروسي ومساندة فكرة أن القبائل الروسية التي شكلت نواة الدولة الروسية في العصور الوسطى هي من شبه جزيرة اسكندنافيا ومن أصول لقبائل الفايكنغ، وإن اختلفوا حول أي فرع من فروع الفايكنغ ينتمي الروس. وقد صاغ هؤلاء الباحثون الأدلة على أصل الروس الإسكندنافي بناء على مشاهدات ابن فضلان، مثل بناء البيوت الخشبية وعبادة الأصنام الخشبية،
وهو تقليد يميز قبائل الفايكنج. وأيضا ولع التجار الروس بالدنانير والدراهم الفضية العربية، حيث شاعت العملات العربية في شرق إسكندنافيا ومنطقة بحر البلطيق. كذلك المراسم الجنائزية الروسية، وبصفة خاصة حرق الجثث في مراكب، وهو التقليد المتبع لدى الإسكندنافيين منذ القرن السادس الميلادي. أضف إلى ذلك اتخاذ البشر قربانا عند موت أحد كبار القوم، فتحرق جاريته معه، وهو طقس معروف لدى الفايكنج. لكن الباحثين الروس فندوا هذه الاحتمالات تحت فكرة تداخل العادات والتقاليد الدينية والاختلاط الفكري بسبب حركة التجارة بين الثقافات المختلفة. عاد ابن فضلان إلى بغداد بعد أن انتهت رحلته، حيث سجل وقائع هذه الرحلة التي استغرقت 3 سنوات في كتاب اسمه رسالة ابن فضلان، وهي تعد مصدرا هاما لتاريخ الروس والبلاد التي زارها في بداية القرن العاشر الميلادي، أي في فترة يفتقر فيها الغرب إلى مصادر تخصها. لذلك فهي وثيقة تاريخية في غاية الأهمية، لأنها دونت حقائق تاريخية نادرة. نأمل بأن يكون المحتوى قد نال إعجابكم، كما نرجو منكم الدعم للقناة بالاشتراك وتفعيل كل الإشعارات. قناة أطلس وثائقي، موثوقية المصادر والمعلومات.